سلام الحباب ديالي، لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصحيحه؟ جيسبر تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيت نطلع عليكم طليله، بغيت نصب الغديوه ديالي، هي شي حاجه بسيطه وبغيت نشاركها معكم ان شاء الله الحباب ديالي. Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui je vais préparer un petit tagine à la courgette, poulet courgette. C'est un tagine simple et facile à faire. Voilà, on va le préparer ensemble mes chéris. Voilà الحباب ديالي، اليوم غنديروا واحد الطويجين بالقريعه ساهل ماهل. بغيت نصبو، بغيت ندير غديوه، قلت ما علاش ما نشاركهمش مع الحباب ديالي. كاينه شويه دجاج، هاد الطويجين ديال 3 الناس، كاينه انا الوالده وواحد السيده معنا، القدر ديال 3 الناس، وانتم غديروا عينكم ميزانكم. هاد الدجاج، ها القرعه، بصيله مدوره، زويتنات بولا ديكوراسيون، شويه جلبانه، بطيطه حلوه قطعتها عندي، ميطيشه حتى هي قطعتها طريفات، البصيله مشلده والتويمه قطعتها طريفات، ها هي القزبور ومعدنوس مقطعين هنايا حيت غادي نطيبهم مع الدجاج. شويه القرفه، هي شويه القرفه تعطي الذوق زوين. واحد الطويجين ديال مي لاله الله يرحمها ويوسع عليها ورحم جداتكم ولا كانوا حيين الله يخليهم لكم. هذا الخرقوم مليحه على حسب الذوق، شويه البزار وشويه ديال السكينجبير والجلبانه ما عرفتش قلتها لكم ولا لا، وزيت العود. Mes amis, voilà, je vais préparer un tagine pour 3 personnes. Le poulet, courgettes coupées en rondelles, les oignons coupés en rondelles, les olives pour la décoration, le petit pois, patates douces coupées en dés, des tomates coupées en dés, les oignons et de l'ail coupé en petits morceaux comme ça. Persil et le coriandre, la coriandre, de la cannelle, juste un tout petit peu, curcuma, le sel, le poivre et le gingembre. Et voilà, on va préparer le tagine ensemble mes amis. Donc voilà, j'ai mis de l'eau d'abord avant de mettre l'huile d'olive pour que ça ne me brûle pas, pour que ça crame. Il faut toujours mettre de l'eau dans le tagine avant de mettre l'huile d'olive. Voilà, je vais mettre de l'huile d'olive, un petit peu, voilà, 3 à 4 cuillères de l'huile d'olive. Je vais mettre le poulet. ان طاجين تري سامبل. حباب درت الماء بعدا قبل الماء طايب، قبل ما ترميو الزيت العود باش ما تحرقكمش تولي لكم مسمومه. دابا هنا رميت، درت الدجاج، العطريه، فوالا جو في راجوتي لي زيبيس، فوالا لي زونيون اي دو لاي، ثم البصله الحباب، فوالا نخلطو حتى فوالا اون ميلونج لي زيبيس اي لا فياند البولي، ونخلطو الدجاج مع العطريه والبصيله وداك الشيء حتى يشرب. ايوا نرجع معكم. شويه الظلام اليوم، مع شويه اليوم الشميشه ما كايناش زعما شي حاجه شي شتا ولا اليوم الحال زويون. ايوا الحباب ديالي غنصب معكم الغديوه ديالي، ولا عجباتكم جربوها. والمهم كلشي تعرف يدير الطاجين، ماشي كلشي المهم تنشارك معكم الغديوه ديالي وصافي، ما راه كلشي تعرف يطيب. انا زدت شويه المرقه البنات باش يطيب الدجاج مع داكشي الخضره اللي غندير فيه، غطيب دغيا
حتى الاخر عندي باش غندير شويه ديال سميتو ديال الزعتر، حيت دايره القرعه تتواتى مع الزعتر. فوالا نزيدو شويه الماء خلوه يتقلى بوحدو، واخا دايرين البصله نزيدو الماء حيت غادي نخليه يطيب على خاطرو على المهل. واحد الرويحه تتعطي منها البنات، الرويحه غزاله. انا دابا تنقاد فيه باش غادي نستف الخضيره. فوالا نديرها مدوره باش ندير هذاك الخضيره في الوسط. واحد البصيله في الوسط، البصيله في الوسط، غندير البطيطه في الوسط، بطيطه حلوه. ندير عليها مطيشه، غنغطيو بها هذيك بطيطه حلوه. غنستف القريعه في الجناب، حيت هادشي كلشي دغيا تيطيب. فوالا شفتو كي استفت القريعه، دابا غنشد جلبانه ونديرها في الجنابيات. ندير هاد البصيله من الفوق، البصيله مدوره. Voilà mes amis, je rajoute les légumes, la patate douce, je l'ai mise au milieu. J'ai rajouté par-dessus les tomates en dés, des courgettes tout autour de la viande. Et là, j'ai rajouté les oignons par-dessus, des rondelles. Et là, je vais mettre les olives. Et le petit piment vert et rouge. ها هو تيطبخ البنات. شوفوا الطواجن هاكا تخليوه يطيب على خاطر. يلا الحباب تيطيب ونرجع معكم ان شاء الله. الطواجن قريب يطيب، شتي شهي. البطبوطه تطيب حداه. غتشوفوني تندير مع الطاجين البطبوط حيت الشتا باش تشري الخبز، وهنا ما فيها ما ندير الخبز ديال انا راني هيك ونجي في مكناس، اما ناكل هاد البطبوط ولا نشري الخبز ديال الزنقه. فوالا الحباب ديالي الطويجين ها هو طاب، ها هو تنقدمو لكم. انا بقيت معاه حتى طاب، غندير عليه شويه الربيع باش تيحل الشهيه تاني كتر. غتعجبني الربيع البنات. ها هو الطويجين طاب، ها هو تنقدمو لكم بالصحه والراحه. البطبوط اللي درت معاه اليوم درتهم كبار. ايوا هانتوما معايا الحباب ديالي. Voilà mes amis, mon tagine est prêt à être dégusté. Je vous souhaite un très bon appétit. Voilà, j'ai préparé mon pain à la poêle, le botobot. On va le manger avec le tagine. Et on va l'accompagner avec du thé. Et voilà. C'est pour vous mes amis. Et voilà. ما بقينا ناخذوا لا عصير لا مناضه، بقى مع كويساتاي
صافي والطويجين ديالنا لكم بالصحه والراحه. ولا عجبكم ديروا لي ابوني وديروا لي لايك